تحلية مياه البحر هي من أفضل الطرق للقضاء على ظاهرة الجفاف. تقطير مياه البحر هي من أنجع الطرق للتخلص من ظاهرة الجفاف. ونتمنى أن تهتم بلادنا بهذه التقنية، لأنها من التقنيات التي يعتمد عليها لتحويل مياه البحر المالحة إلى مياه عذبة صالحة للشرب، وتكون أولاً بالتخلص من المواد العالقة بالمياه من أتربة وحجارة. ثم تأتي عملية التقطير بتعريض مياه البحر المالحة لدرجة حرارة عالية، فتتبخر المياه. ثم يتكاثف البخار للحصول على مياه عذبة تاركة وراءها الأملاح. البحر نعمة من نعم الله تعالى، وعلينا استغلاله كحل لظاهرة الجفاف.